مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. جمعة مباركة عليكم. كلنا بالتعاليق اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم جمعة والصلاة على نبينا محمد. تعالوا نسوي ريوق الجمعة سوية. هاك ماما اكليها. نسوي شاي. اول شي افور مي وهيل، بعدين اخلي له شاي. تشربين شاي؟ بس مو زين عليه الشاي. والله مو زين، يسوي عندك نقص بالحديد. عادي. اكبر وبعد ما يصير عندي ثقب بالله. ماما شنو؟ ليش ما تحبين قيمر عرب؟ عرب ليش؟ ما تحبين قيمر عرب؟ بعد شنو قيمر شنو تحبين؟ اريد ثقب. هاي ابو يونس راح جاب لنا قيمر عرب، جاب لنا صمون حار. هاي الحليب مال قيمر. هاي ابو يونس جاب لنا صمون وخبز، بس هو ويا الريوق ويا القيمر صمون طيب. في صمون؟ عافية، سهمكم العافية. نروح نتريق. اليوم ابو يونس موجود ويانا بالريوق، يوم جمعة. bye bye. خلصنا ريوق وغسلت مواعين الريوق. تعالوا نجلف الطباخ جلفة زينة، لأن صاير حياته دمار. البارحة كان وقت متأخر، سويت أكل عليه، واليوم هم سويت عليه بيض، فيحتاج له تنظيفه عميقة للسيبايات للعيون. يلا خلينا نجلفه جلفة زينة سوية. أول شي خل أشيل السيبايات، أشيل العيون همين. هنا مو وسخات، بس يعني ما بيهن هنا صاير صفار، بس أغسلهن من الدهن. وهاي الطباخ صار يلمع لمع، كله جلف وتلميع. غسلت السيفاية مال طباخ والعيون مال طباخ، بعد ينشفن اراجعهن عليه. بس نروح للبيت، نروح نكنس ننظف البيت والشقة سوية. أول شي أشغل مكنسة، أكنس الشقة كامل، تسحب لي كل الأوساخ. بعد ما كنست خلي أغسل البلكونة، حتى أمسحها. أجيب مال الماسحة مال المسح. والما شاء الله اليوم على هذا الحر، يما الله يجرنا من نار جهنم، قولوا آمين. الحر اليوم بغداد درجة الحرارة 50، يومكم مش قد درجة الحرارة؟ شوفوا. شلون شمس. خلينا نغسل البلكونة على السريع قبل لا نحترق حتى اروح امسح البيت. وهسه دا اغسل العودة مال ماسحة، مال مكنسة العفو، وقلت خلي اشوفكم. دائما انا اغسلها بهاي الطريقة، اخلي الصوندة بداخلها وشوفوا يطلع من يمها شعر، خيوط، دائما هيك سوالف يشلب بداخلها، فلازم بين فترة وفترة تغسلون عودة المكنسة الكهربائية بهاي الطريقة، تخلون الصوندة بيها وتظلون تحركوها ويطلع من يمها خيوط، اشياء مثلا ما مسحوبة للكيس مالتها يطلع من يمها. اغسلها وارجع لكم. اغسل البلكونة والشبابيك على السريع. خلصت غسلت البلكونة، اسوي مي واخلي له هذا مطهر ومعقم حتى يطهر الارضية ويعقمها، وحتى امسح الشقة كلها بيه. هسه مسحت قاط اول، راح امسح قاط ثاني، وهذا يونس اللي يباوع تلفزيون. بالعمارة صغيرة ويمكن جوعانة، خل نصب لها حليب شوية بهاي بلكت الشربة خطية. نخلي لها شوية خاف من الشربة. واخري واخري ماما، تعالي هاش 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 هاش، طب طب لا تطبين، يلا يلا شربي هاي حليب هاي، يلا شربي ماما، يلا شربي. آي جوعانة، عوفوها خل تشرب خطية. حلوة. احنا من البيت هناك. بالعافية. ما عندنا بيت. خلي مي العصا موسى مخلصة مي وما ادري بيها. هسه خلصنا تنظيف، صار كله راحة نفسية. غسالتي اللي سألوا على النوعية الغسالة، هاي غسالتي أخذتها ب150 قبل سنة ونص، أخذتها ب150,000 وتشيل 12 كيلو ونص، وأشغلها بس أدوسن هاي وهاي تشتغل 39 دقيقة. إذا تردون تزيدون مثلا كمية الماء أو كمية الخاض أو الوقت توقفوها من هنا، وأزيد مثلا من هنا. هسه كمية الماء 6 مثلا، أخلي 7 أو 8، أكثر شي 8، بس أنا هسه ما عندي هواي ملابس راح أخليها 6، وأرجع أدوس هاي وهاي تقوم تشتغل، حتى بيها قلوب داخلي. هسه راح اخلي الملابس واخلي تايت واروح اسوي shower، لان الدنيا تصمت صمت. اسوي لك شغله لازم وراها اسوي shower. بعد ما سويت shower وصرت راحه نفسيه استرخاء، تعالوا نسوي قهوه ice coffee بالايس كريم. اسويها وارجع لكم لان اريد اصورها فيديو شورت. وهاي ال ice coffee مالتي بالايس كريم. سهمكم، الف عافية. ولهنا خلص روتيننا. احبكم كلش هواية، مع الف سلامة، bye bye. يا ناسي، bye bye.